يا هلال أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. السلام عليكم، اهلا اهلا يا حلوين، كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم علينا جميعا يا رب. انا نونا مصطفى، وهنعمل مع بعض ان شاء الله ورقه اللحمه. ورقه اللحمه حلوه جدا جدا في رمضان، مش هتاخد منك وقت ولا مجهود، سهله وبسيطه، وكمان مش هتقفي في المطبخ كتير بقى وانت صايمه. يلا بقى نبتدي. هنقولك ايه هي الوصفه والمقادير بسرعه. معايا خضار مشكل، متقطع مكعبات، فلفل الوان وفلفل اخضر وكمان بطاطس. معايا كيلو من اللحمه اي نوع انت تفضليه، 4 بصلات متقطعين مكعبات، وكمان طماطمتين مضروبين في الخلاط. التوابل بتاعتنا: معلقه صغيره من كل نوع، ملح، فلفل، توم باودر، بصل باودر، حبهان ورق لورا، وكمان رشه جوز الطيب، وسنه قرفه، وكمان توابل لحمه. هناخد بقى رشه من التوابل دي كلها هنحطها على اللحمه بالشكل ده. انا عايزه اغلف اللحمه كلها بالتوابل عشان هي دي هتبقى التتبيله الاساسيه للحمه. وكمان بحب قوي جوز الطيب تبقى بلح، ما بحبهاش مطحونه، بتدي طعم وريحه، تبقى احلى بكتير من المطحونه. بالشكل ده غلفي بقى اللحمه بالتوابل، حلو قوي. حلو قوي كده، خلاص. هي كده بقى اتبلت وبقت حلوه جدا معانا. هتجيبي بقى طاسه على النار، هتحطي فيها سنه زيت ومكعبين من الزبده. اول ما تسخن والزبده تسيح، هننزل بقى باللحمه بتاعتنا عشان اديها صدمه ولون قبل ما ادخلها الفرن. طبعا انا هعمل كله ني في ني، فطبيعي ان اللحمه مش تاخد لون، فانا حابه بقى ان انا اديها لون، وكمان اديها يعني 3/4 سوا كده علشان الربع اللي فاضل يستوي بقى مع الخضار اهو بالشكل ده. بصي بقى التوابل متغلفه مع اللحمه ازاي، عايزه اقول لك ان ريحتها وطعمها تحفه. اهو بصي بقى اللون هيبقى حلو قوي. انا عايزه اللون ده تمام قوي كده. انا حسيت بقى ان انا المفروض ان انا احط لها توم، فانا زودت توم. ممكن يكون انا نسيت ان انا اقوله في الاول، بس انا حطيت هنا 3 فصوص من التوم، وكمان نزلت بالورق اللورا وفصين الحبهان، وبتبقى حلوه قوي. لو عندك كمان مستكه بتبقى تحفه، لكن انا ما كانش عندي. هتحطي بقى شويه من البصل، يعني كبشه كده بسيطه، علشان تدي طعم حلو قوي للحمه قبل ما نحطها على الخضار. يبقى كده احنا بعد ما عديناها صدمه نزلنا بالبصل والثوم وكمان ورق اللورا والحبهان. البصل بقى اللي باقي وفصوص الثوم اللي باقيه، انا استخدمت هنا 5 فصوص، حطيت 3 على اللحمه و2 هنا متقطعين حلقات. هنزل بقيه التوابل اللي احنا مجهزينها، وكمان رشه من جوز الطيب، وهنزل بقى بالطماطم المضروبه في الخلاط بالشكل ده، وهقلبهم بقى واخلطهم مع بعض، وهدي هتبقى التتبيله بتاعت الخضار. حلو قوي. هتجيبي بقى اي طاجن عندك بايركس، هتجيبي صينيه الومنيوم، اللي انت يعني يريحك او اللي عندك. هتجيبي بقى طرف الفويل بتاعك، الورق الالومنيوم، هتسيبي الجزء القصير في نص الصينيه والجزء الكبير على الحرف، بحيث ان انا لما اجي اقفل عليها تبقى يعني حابسه الحراره، وتبقى الاتنين على بعض كده، ما يخشش اي نوع من انواع الهواء. انا عايزه الحراره تتكتم جدا علشان تسوي كمان اللحمه وتسوي الخضار بالشكل ده. هتجيبي 2 من على الحرف وواحده في النص، حلو قوي. بعد كده هتجيبي بقى ورقه من الزبده، هتحطيها في النص، وهتنزلي بقى بالخضار بتاعك. انا حاطه هنا مقطعه بطاطس مكعبات، وكمان فلفل. انت بقى عايزه تحطي كوسه حطي، عايزه تحطي جزر، اللي يريحك حطيه. وبعد كده هنزل بقى بتتبيله البصل اللي احنا حطيناها سوا، وبعد كده اللحمه.
وهتكوني في التوقيت ده مشغله الفرن على درجه حراره 200، وهتنزلي الشبكه الرف القريب جدا من النار. خلاص انا كده بقى رصيت اللحمه، وهنزل بشويه من التتبيله اللي احنا عملناها على النار، بتدي طعم حلو قوي للخضار بالشكل ده. وهنقفل بقى كويس قوي، قفلي باحكام علشان ما يخشش اي هواء، علشان الخضار ينزل ميته ويسوي معايا اللحمه وتبقى طعمها حلو قوي، وتشرب بقى من بعضه كده بالتوابل بالخضار، بيبقى طعمها حكايه. اهو انا قفلت اهو من كل الجوانب، وهدخلها الفرن. هتاخد معايا بالظبط ساعه الا ربع، نص ساعه، حسب نوع اللحمه بتاعك، سواء صغيره او كبيره. انا نقلتها في صينيه اكبر عشان حسيت ان الطاجن البايركس صغير عليها. خلاص هوريها لك بقى دلوقتي اهو، خدت معايا بالظبط ساعه الا ربع. هوريكي بقى شكلها وجماله حلو قوي، تحفه، ما خدتش مني وقت ولا مجهود، وما وقفتنيش في المطبخ كتير، مش هتقفي كتير خالص، بالعكس انت هتعمليها. وممكن تعملي بقى اي صنف جنبها، هيبقى سهل عليكي الوقفه، ومش هتبقى متعبه خالص في رمضان، بالعكس. وقدميها زي ما هي كده بصينيتها، بتبقى حلوه جدا ومشرفه في السفره. يا رب يكون الفيديو عجبك. لو عجبك الفيديو يا ريت تدوسي لايك وشير وسبسكرايب لقناتي على اليوتيوب، وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك اشعار بكل جديد انا بعمله. وكمان هبقى اسيب لك اللينك بتاع صفحه الفيسبوك، يا ريت تدوسي لايك وشير وتشجعيني ان انا اعمل وصفات اكتر واكتر. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. كنتم معكم نونو مصطفى، مع السلامه.